هاي السلام عليكم، مرحبا. وحشي، ما تنسوش الصلاة على النبي في التعليقات و like و partage، واللي ما يقدرش يصلي على النبي يصلي على النبي في قلبه. معكم فضايح اليوم ولد القصرين تونس، محتوى تفاعلي ونقد بإذن الله. ندخل للسيد هذا طرطور ماليكوس أو المطور، يدعي أنه مطور موزع جواهر. بالله شوفوا معايا يرحم بوكم، وسعوا بالكم وشوفوا معايا. ينظر الإنسان هذا يستاهل باش يكون عنده 748 ألف مشترك. محتوى سخيف، يدعي أنه مطور Garena Free Fire، يوزع في الجواهر. شوفوا معايا، شوفوا معايا السخافات متاعو، قولوا لي رايكم في التعليقات، ربي يبارك فيكم. واضح تو الانسان هذا هو عزيزوس، معروف في المواقع البرة، يخدم في المواقع متاع الليري متاع صيد السمك. قال خونا يوتيوبر. تو شوفوا معايا الانسان هذا يندرا يستاهل باش يكون مشهور في اليوتيوب ولا لا. هذا بالنسبة لينا طرطور ماليكوس، كما برشا اخوان في اليوتيوب ينقدوه ويقولوا طرطور ماليكوس، معاهم 100%، 100% اللي هو الطرطور ماليكوس. كما شفتوا عنوان الفيديو طرطور ماليكوس. لا شوفوا فيديوهاته قداش تجيب، 10,000 vues. صلي على النبي. اعطوني رايكم في التعليقات، شنو رايكم في المطور او الطرطور ماليكوس هذا؟ بالنسبة لي هذا انسان سخيف صغير في مخه، اعطاه الوقت باش يطلع ويتشهر، والله اعلم ان كنت بحلم. وتحياتنا لاخواننا اللي تابعوا فيا من الجزائر، من تونس ومن المغرب ومن الجزائر. ما تنسوش ال like الحلو والتعليق الحلو والاشتراك في القناة باش المحتوى متاعنا ينتشر أكثر بإذن الله. محتوى react على الفيديوهات فضايح اليوم، قناة فضايح اليوم، دون التشهير بالناس طبعا. شوفوا معايا ندرا المخلوق هذا يستاهل الشهرة هذه، نعم أم لا؟ اكتبوا لي في التعليقات، ربي يبارك فيكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. نشوفوا ال post متاعو واش كاتب السخيف هذا. أقوى مطورين Free Fire لهم سلطة في اللعبة. لا وهو حاط روحه معاهم، مطور Garena ماليكوس، مطور ماليكوس. وهو ظهر في برنامج تلفزي قال بلي كذب هذه عملتها باش نجبد المتابعين والمشتركين. تناقض، هذا الشيء يبين لك بلي هو انسان متناقض. هاي واعطوني رايكم في التعليقات على الطرطور ماليكوس. السلام عليكم، adiós، السلام عليكم.